مقطع متداول لمعلم مصري بيقول ان جده اكبر من السعوديه. اسمع المقطع كده بعدين نرد عليه. اما السعوديه دي مش عارف سنه 1900 حاجه و30، يعني انا جدي اكبر من السعوديه. والله جدي اكبر من السعوديه. انا ابويا مواليد 54 واصغر واحد. جدي مش عارف سنه 1800 وكام. لما انا جدي اكبر من السعوديه يجي تركي الشيخ يقول لك المصريين مصريين ايه؟ هي السعوديه دي كلها على بعض كده ما كملتش 100 سنه. في مصريين محترمين ردوا على المقطع ده، لكن قابلني واحد من نفس عينه المعلم اللي كان بيحكي. اسمع كده. دول الروس يا جماعه طلع يهاجم مدرس مصري، هم يقولوا احنا اكتشفنا عندنا رسمه الجمالين وعمرها 12000 سنه. ده عمر الجمالين ولا عمر الرسمه يا سياده المستشار؟ المستشار طلع ينتقد مدرس مصري عشان الراجل قال الحقيقه، المدرس قال ايه بقى؟ يعني انا جدي اكبر من السعوديه. ايوه، طب هو الراجل قال حاجه غلط؟ ده هم يقولوا احنا اكتشفنا رسمه جمال على صخره عمرها 12000 سنه. بعدين مين اللي قال لك ان شويه الجمال دول دليل على وجود دوله؟ دول يا دوب دليل على ان كان في شويه بدو رحاله ما يعدوا من هنا. وبعدين كنت في دبي الاقيهم جايبين لك خيشه وجلابيه وشبشب وعاملين لي متحف، ويقول لك ده متحف الحضاره الاماراتي. ده انا والله العظيم كنت هتجنن، متحف حاطين لي فيه شبشب وجلابيه وعجال. ده انتوا لو عندكم على كي 1% من اثار مصر كنتوا وقفتوا طرطرتوا على العالم. سؤال واحد قبل ما نرد على الكلام اللي انطرح ده، انت كمصري او اي جنسيه تانية تبغى تحدف السعودي بالحجر فيرد عليك بالورد؟ مستحيل، لان السعودي مش بس بيحب وطنه كحب فطري، لا، بيعشق وطنه لان وطنه عيشه كانسان قبل ما يعيشه كسعودي، لان وطنه اعطاه جميع الامكانيات اللي محتاجها في الحياه، اعطاه جميع الخدمات اللي يوصل له رساله ان انت فوق دايما. فلما تيجي تحدف واحد سعودي بالحجاره ثق تماما ان هيردها عليك جبال. خلي الكلام ده بقى كله على جنب. واضح جدا من الشخص اللي بيحكي ده اللي هو المعلم، اولا مش في جامعه ولا في مدرسه ولا في اي شيء، ده موجود في درس من دروس التقويه وغالبا للثانويه العامه، يعني من الناس اللي ربنا فاتح عليهم وبيدوا دروس تقويه من الغاليه جدا اللي انت عارف. النقطة رقم 2، الشخص ده يعتبر ما عنده مهنية مرة، لأن الكلام اللي بيطرحه مش موجود في المادة الدراسية، لأن ما في مادة دراسية فيها فقرة كده عن تركي آل الشيخ وعن المملكة العربية السعودية. فإذا الشخص ده بيتكلم من أهوائه الداخلية وبيقول كلام ما يمثل فيه إلا نفسه. المشكلة إن بيلقنها الطلبة. هنا أتمنى من العاملين في التربية والتعليم إن ياخدوا موقف قانوني مع الراجل ده، إنه بيساعد في إنشاء جيل مليء بالأحقاد، جيل بيقلل من دول الخليج وبيقلل من إخواتنا العرب. فأتمنى إن يتم مساءلة هذا الشخص قانونيا، وإن يتفرض عليه عقوبة رادعة من إنها تخلي واحد زي ده أو أمثاله إن يتطاولوا على المملكة العربية السعودية. تعال بقى للشخص الثاني اللي هو أصعب من الأولاني. بيقول بتوع الرز مش عاجبهم الكلام، بتوع الرز اللي مش عاجبينك دول أصبحوا في مكانة أنت ما تحلمش بيها، وتحتاج 100 سنة على ما توصل المواصيل اللي هم وصلوه. بتوع الرز دول الله سبحانه اصطفاهم واختارهم في خدمة بيته الحرام، وده مش حظ، ده ربنا سبحانه وتعالى هو اللي مطلع على قلوب العباد، عشان كده اختارهم لأنهم أطهر بقاع الأرض، أطهر شعب، أطهر نفوس تقدر تتعامل معاهم، بيتعاملوا مع الناس دايما بقلوبهم، عشان كده الله سبحانه وتعالى رازقهم ومعطيهم. ومن الحاجات الجميلة اللي بيقدموا خدمة بيت الله الحرام، اللي لو كان عندنا أو في أي دولة عربية تانية كنت تعالى شوف الرسوم اللي هتطرح من كل دخل وخارج. حجر الأسود نفسه كانوا هيدفعوا الناس عليه تذاكر عشان يلبسوه. انت فين والسعودية فين؟ انت فين والشعب العظيم ده فين؟ ثم ان انت مسمي نفسك عمدة مصر، ولقب عمدة ده بيطلق على الشخص اللي بيكون محطوط بجهة رسمية على قرية ريفية نائية ما عندها خدمات، فالمفروض ان الشخص ده يكون موكل بان يقدم لهم بعض الخدمات، ياخد باله من بعض المشاكل المتواجدة في الريف. عمدة، فانت مسمي نفسك بقى عمدة مصر، بس اعتقد انك فاهم الموضوع غلط. انت فاهم ان الموضوع جلابية وعصاية في ديك مش اكتر. على ما اعطيك يا عمدة مصر، ما خدتش بالك بما ان انت شخص مسؤول كعمدة ومعين نفسك كعمدة ان عندك عاملين شغالين في دول الخليج، وان اكتر من 2.5 مليون مصري موجودين في المملكة العربية السعودية وغيرهم في الامارات؟ ما خدتش بالك ان الناس دي ارزاقها وبيوتها مفتوحة من البلاد دي؟ ولا انت يا عمدة انسان اناني صرف، ما يهمك الا نفسك وترنداتك وشكلك، ما يهمك الا التفاعل اللي بتقدر تجيبه؟ ما سألتش نفسك سؤال بسيط جدا، كيف حال المغترب اللي موجود في دول الخليج بعد الإسفاف اللي انت بتطرحه؟ ولا انت انسان اناني جدا ما يهمك الا نفسك؟ ما سألتش نفسك ان في بعض العاملين اللي موجود في البلد دي عمال بيطلع في الشارع يسترزق الله ويتواجد في منطقة مليئة بالعمال، فيها الهندي والبنجالي واليمني والمصري
وغيره وغيره من الجنسيات، وبيجي الشخص السعودي يختار عامل. ما سالتش نفسك ايه اللي يخلي السعودي ان لما يجي يختار عامل يختار المصري؟ يقول لك لا، تسقط على بلدي وتغلطون على بلدي واجي اختارك تشتغل عندي، يقلب وجهك روح. يعني بتصرفك ده بتخلي ناس كتيره جدا مصريين يفقدون ارزاقهم. ممكن تقول لي طب وانت كمان ما انت في السعوديه؟ انا راجل مهندس اشتغل في اي دوله، لكن في فئه صعبه جدا، في ناس غلابه جدا بيسترزقهم هنا في البلد دي. ما عملتش حسابهم يا عمده، يا اللي مسمي نفسك عمده. سؤال بسيط جدا، بما ان انت شخص عمال تسف على المملكه العربيه السعوديه وسفيت حتى على اخواتنا الاماراتيين اللي ما جابوا طريق، اللي ما تكلمون عنك. تخيل شخص اماراتي يكون بيسمع الفيديو بتاعك بتقول وانا كنت في دبي. انت رحت دبي بالله عليك رحت، ولما رحت لقيت غرفه كده فيها شبشب وبتاع، بتقول لقيتهم عاملين لي متحف. متحف مين يا ابو متحف؟ ليه تقلل؟ هم معتزين ببدايتهم، معتزين بكونهم كانوا بدو واصبحوا من الامم المتقدمه، معتزين، ناس عندهم قدر كبير جدا من الثقه بالنفس على ما كانوا عليه، معتزين بده وحابينه. ايش انت تطلع عشان تقلل منهم؟ وانت ليه تتكلم باسم مصر؟ انت مين؟ بني ادم انت لازم تفهم، في ناس بتسترزق الله في البلاد دي، الناس دي فاتحه بيوتهم ليهم وبيعاملوهم معامله الاخوان. لما تطلع انت وتقلل وغيرك يقلل وغيرك يقلل، بتخربوا معيشه الناس دي المغتربه. ثم ان من بعض الاحصائيات اللي طالعه من فتره كبيره بتقول مثلا ان في 2 مليون مصري هنا في السعوديه، وفي 700,000 شخص سعودي عايش في مصر، واكيد مش شغال بيشتغل في مصر، اكيد رايح هناك سياحه، ممكن حابب الاجواء الريفيه وعايش فيها، حابب يتواجد في مكان ما وعايش فيه، انسان متقاعد وحابب الاجواء في مصر بحكم ان المعيشه مختلفه. ف700,000 رقم كبير. تخيل ان ال700,000 كشخص واحد قادر على انه يصرف شهريا 5000 مثلا. انت لو راجل بتفهم هتفهم ان 5000 من شخص في 700,000 شخص هتطلع لي رقم هضربه في الشهر، هيطلع لي ميزانية كبيرة جدا، هحولها بالجنيه المصري هتطلع لي مبلغ كبير. بمعنى ان في محلات بتسترزق، في مطاعم، في هنا في منظومة في دخل كبير داخل للبلد من وراهم. انت بقى طالع تخرب يا اخي. اقسم بالله الرئيس بتاعنا نفسه لو قاعد بيسمعك كده لا يحولك للشؤون القانونيه، يقول لك حاكموا الاشكال دي ما ترحموها. ليه بتقول انك مسميني نفسك عمده مصر؟ سؤال هنا، لو في جهه قانونيه حبت تركز معاك، وبما ان انت طالع بمظهر العمده اللي لابس جلابيه وحاطط عصايه في ايديه، السؤال البديهي اللي يطرح على اي انسان طبيعي، ازاي كان عندك القدره انك تمنتج الفيديو بتاعك بالشكل ده؟ هل ده سكريبت انت بتقوله؟ هل في جهه معينه هي اللي بتمنتج لك الفيديوهات بتاعتك؟ لانك مبدع في المنتجه يا اخي. ايه واخد دورات سيادتك؟ فلاح طالع من الارياف واخد دورات منتجه عشان تطلع المنتج العالي ده؟ ولا هل في جهه بتدعمك مخصوص عشان تخرب العلاقه بين مصر والسعوديه؟ اتكلم. طولت في المقطع لكن هقول جزئيه بسيطه جدا. بما ان انا عشت في المملكه العربيه السعوديه وناس اللي لمست الخير عند السعوديين، احب اعرفك شيء بسيط جدا، ان لازم تعيش في السعوديه عشان تعرف قيمه جمال شعبها. الله سبحانه اعطاهم من فيض نعمه، والنعم اللي عندهم دي حطوها للجميع. رقم 1 خدموا بيت الله الحرام والمسجد النبوي الشريف، عملوا توسعات، عملوا جميع الخدمات اللي انت تحتاجها كمسلم في الحرم. دول تانية كانت ممكن تقول لك خلاص انا ليه اعمل توسعة؟ عملوا توسعة، وفروا الخدمات الطبية، الخدمات العلاجية، وكل ده مجانا. عمرك شفت في يوم من الايام الكهرباء قطعت في الحرم؟ مستحيل. خلوا الحرم كمدينة جميلة جدا راقية تخدمك وتخدمني. فالسؤال ازاي يكون الله اصطفاهم من فوق 7 سماوات وانت تقلل منهم؟ ازاي؟ انا كانسان مصري اعترف ان افضال المملكة العربية السعودية عليا وعلى كتير من المصريين كتيرة جدا جدا جدا، شئت ام ابيت. سلام.